الماتش ديال المغرب مع la Finlande، c'est un match عادي. Pourtant la Finlande زعما c'est pas une équipe اللي هي، c'est une équipe faible في l'Europe. Même les joueurs يلاه عندهم 20 ans، 22 ans، يعني كنلعبوا مع des joueurs اللي هما باقيين des jeunes. Pourtant المغاربة يعني la plupart sont des professionnels. l'Italie تيلعب في la Hollande، la France ولا الخليج، فهمتي؟ Mais المستوى كان ضعيف في نظري. على حسب les statistiques اللي كاينين وعلى حسب التتبعات الاخيره، كيبان لي المغرب ما غاديش يمشي بعيد وربما يقدر يخسر les trois matchs، لان حنا ديما الوقت فاش كان نوصلوا للمعقول ديما عاد كيوليو عندنا les problèmes. كنسمعوا ديما c'est داك le même disque qui tourne، احوال جويه، كاين الصهد، كاين البعد، كاين، فهمتيني، كاين مشاكل، كاين les blessures. Pourtant كنلعبوا مع فرق اللي هما اقل منا، فهمتيني؟ كاين des فرق اللي ما عندهمش les moyens اللي عندنا حنا. حنا normalement les moyens اللي عندنا راه فهمتي، c'est خصنا نعطيو النتائج اللي هي au moins chaque 3 ans ولا 4، chaque compétition راه خصنا نديو la coupe ولا نلعبوا la finale au moins. انا كنظن بان المنتخب الوطني هاد السنة هذه ان شاء الله غادي يمشي la finale وغادي يحقق نتيجة ايجابية ان شاء الله وغيفرحنا، و bien sûr راه كاينه الروح الوطنية و le charme ديالو وداك الشيء. كون ان شاء الله كونوا متفائلين كلنا ان شاء الله وننجحوا معاه حتى حنايا ونساندو ونشجعوا، واخا في التلفاز ولا في منازل ولا في مقاهي، في اي مكان، المهم نشجعوه بكل حب ويكون ان شاء الله الخير. خصني ما غيدير والو الصراحه، ما كاينش نفس الكره كاع، ما يديروش شي حاجة بصراحه، ما كاينش النفس كاع. مازال لعبه 98 هادو كان عندهم النفس، كويريه كيموتوا على ال drapeau، هادو كيموتوا على ال drapeau. هادو كيلعبوا فراقيهم مازال كيجيو المنتخب ما كيبغيوش يلعبوا كره كاع. ما عرفتش كيفضلوا فراقيهم على المنتخب. شحال من لاعب نقولوا انا بن عطية، شحال من لاعب بن عطية واش يهبط يهضر مع الجمهور؟ ما كايناش هذه كاع. اول مرة غنشوف هبط اول مدرب. يقدر ان شاء الله يدير، علاش لا؟ لان كل شيء كتكون مفاجاه. شحال من المنتخبات جات صغرى ولحقت الى الكبار. بال عندنا منتخب زوين، عندنا دراري زوينين نقيين، يعني خص غير اللي يعرف كيفاش يلعب معاهم، فهمتي ولا؟ يعطيهم واحد الثقه، يزرع فيهم واحد الثقة باش ديك الدراري يبينوا على المؤهلات اللي عندهم ويمشوا بعيد. ونتمنى والله ان شاء الله يوصلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. في هاد كاس افريقيا كيبان لي النتيجة باينة من دابا، كيبان لي راه ما غيديروا والو. ماشي حيت انايا ماشي متفائل، ولكن باين من المعطيات، من الغيابات والنتائج الاخرى خصوصا في الماتشات الودية، باين ما كاينش شي نتيجة، ما كاينش شي حاجة، شي طموح. يقدر يدوز ولكن بصعوبة للدور الثاني. نكذب عليك، المنتخب كيجيب السكر، لا تفرج شي غتمرض والله. اللهم ما تفرج حسن كيبان لي، خصوصا النتيجة مضمونه. ضامنها اليوم الدور الاول ما غيفوتوش، مضمونه. الطيارة اللي غتجيبهم غديهم.